طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه، شكرا جزيلا وكثر خيركم. دكتور ايمان دي لقيتها طريقه بحكم خبرتها في الطب وما تكونوا قعدتكم، وحقيقة الموضوع كان مفيد. انا ما بعرف الشغلانيه دي، لكن داير احكي لكم نكتة قبل ما ابدا. يعني شوية قالوا واحد من الفنانين الشهيرين جدا جدا يا اخواننا، في يوم من الايام قاموا جابوه، وكان عنده شكله مع فنان ثاني. قام قالوا خلونا نغني اول حاجة. خش المسرح، غنى الاغاني كلها، وهو نازل قام قال للثاني، قال له حاجة اقولها. الجماعة دي جابوا اتحاد الفنانين وطلعوا قدامي، انا ما عندي اي حاجة اقولها. وانا طبعا يعني اول حاجة بشكرهم بشده. انا جيت هنا عشان افيد، و لقيت نفسي استفدت جدا جدا والله من كثير، يعني في حاجات كثيرة كانت غايبة علي، والحمد لله رب العالمين انا تحصلت عليها. لكن انا برضه بعامل حساب الموضوع ده، لانه ضريبتي انك تجي وراء زول في دراسة زي ما انا جيت وراء انور عندنا ضريبة، وهو قاعد يعمل دائما الحركة دي معاي. فانا قلت مليت ال presentation بتاعي كله حكم واقوال وقصص. نبدا بايه؟ كان رايكم شنو يا اخوان؟ عفوا سيد، يعني احنا اهم حاجة يا اخوانا في ال research انك انت تكتب، مش لدرجة انه مستحيل زول ما يعني ما يفهم الكلام ده، لا لا، العكس صحيح، انه يعني نحن نكتب لدرجة انه اي كائن بشري من المفترض يفهم. As simple as we can and that's all. If you can do that، ها خلاص. Applications. This is يعني experience. وبمناسبة my experience دي يا اخوانا، انا يعني انا يمكن عندي تجربة. انا بديت research متاخر جدا جدا في PhD، لغاية ما وصلت PhD ما عملت publication ولا ورقة واحدة. ما عملت publication ولا ورقة واحدة. وطبعا لو في لوم بلومه على ال community اللي انا قاعد فيها، انه هم اصلا ما فتحوا عيوني. طبعا دي عادتنا السودانيين، بنفتش الشماعات. لكن دي حقيقة يا اخواننا، وده السبب الاساسي اللي خلاني اجي الليلة هنا، عشان انا اقوم اقول لكل الناس، يعني عشان بعدين ما بيقولوا يلومني، عشان اقوم اقول للناس يا اخوان والله دي حاجة مفيدة، والبني ادم ما بيحيا وهو consuming knowledge. يعني احنا always احنا بناكل الكتب هنا في السودان يا اخوان، بيجيبونا في جامعاتنا وبيقرونا، بيقولوا الاول على الدفعة هو الزول اللي بيحفظ كلام غيره كويس، صح ولا لا يا اخوان؟ الكلام ده غلط. الكلام ده غلط. البني ادم سيرته بتمتد في الحياة لما يقول انا، لما يقول انا، وانا دي انت ما تقولها ساي، انا دي ما مفترض البني ادم يقولها ساي، انا دي المفترض تقولها وانت بتحل مشكلة من مشاكل الحياة، تقدم خدمة للبني ادم، تقدم خدمة للمجتمع. تديني دايما مشجع انت. بمناسبة تفتش على مشكلة يا اخوانا، طبعا بداية زي ما قلت لك الفنانين، قصدي اساتذتنا، قاموا قالوا انه يعني actually احنا، وفي الدكتور قام قال انه هو كان في شارع الستين ولقى فيه يعني حصلت حادثه، وهو من خلال استنبط مشكلة. وفي دكتور عزيز برضه هناك قام قال انه انا بتحدى اي زول يقول لي موضوع انا ما طلع له من مشكلة في 5 دقائق. يا اخوانا this is true. لانك انت من المفترض تشغل حواسك كلها عشان خدمة البني ادم وعشان خدمة المجتمع. انت طالما ركزت في حاجات شديدة يا اخوانا بتقدر توصل وبتقدر تخدم وبتقدر تحل مشاكل. نحن مشكلتنا انه نحن ما بنحب العلم بصورة عامة، عشان ما نكذب لبعض، نحن بندعي وبالحقيقة بنحب الشهادات. معظم الناس يا اخواننا بيحبوا جدا جدا يقولوا عليهم بدون title يعني، لكن كيف؟ الموضوع ده هو ما بيحب يجيب سيرته. So away of titles, away of titles. يعني انك to export knowledge it is not an easy. يا اخوانا الليلة الزول الداير يبيع له سلعه في سوق. المنافسة فيه شديدة جدا، سهل انك انت تبيع السلع. طيب تخيل انك انت عايز تبيع knowledge للناس اللي بيجيبوا الكتب ديل وللمجتمع، وعايز تقوم تقول لهم والله انا هنا وانا سوداني وانا I can do it. ده يعني انت فكر في من الموضوع من الزاوية يعني. طيب purpose of scientific papers، انا هختصر الكلام ده لانه هو برضه بيحمل لي وخدت لي البتاع ده. يا اخوانا بعيد من ال slides، ال papers بتاعت ال scientific paper انها هي تخدم المجتمع، تخدم حياتنا، تجد حل مشكلة حقيقية. اذا كان احنا عندنا ورقة علمية ما بتحل مشكلة ولا حتى بتحدد مشكلة ولا حتى بتلفت نظر الناس لانه ممكن يكون في مشكلة، يبقى انه نحن ضيعنا زماننا يا اخوان. انا اسف على الكلمة، لكن هي دي حقيقة. يبقى انه generally we have to think in this way. Also we have to achieve goals. يعني there must be specific goals before you start. You have to specify these goals and objectives. وقبل ما انا امشي للموضوع الاساسي بتاعي، لانه انا جايب عنه بس نماذج. طبعا يا اخوانا مع الزخم ده بيلقى الواحد نفسه انه هو ماشي اتجاه انه هو، يعني انت تخيل انك انت مشيت لك بلد باردة وقاموا قالوا لك والله ال PhD ممكن يتجاوز ال4 5 سنوات، بتفكر اول حاجة تعمل شنو؟ يعني تتناول لك حاجة كده من الرف، تقول لك منها كلمة كلمتين تتخارج، ولا يعني العقلية بتفكر بالطريقة دي، البني ادم ممكن يفكر فيها. طبعا المشكلة الاساسية في الموضوع بتاع ethics and considerations about ethics and ethical، انه ال publications هي حاجة بتتنشر للكل، والجميع بيشوف انك انت حرامي. مأساة، يعني انت بتقول للناس يا اخوان انا حرامي، يعني زي زول شايل على نفسه، خدت لنفسه label وماشي وهو ما عارف. يعني it is really big problem. طيب there are specific things we have to consider about ethical، وانا تخيل معظم الاساتذة برضه هم اتطرقوا ليها، لكن لا باس ان نحن ندي معلومة بسيطة. يا اخوانا the research must actually يعني speak about something really happened. يعني ما تقول ال experiment بتاعي ده انا عملته، هو actually انت تكون رتبت نتائج بينك وبين رقبتك. يعني مرة كده انت تكون قافل لك على الموضوع انه ده بيحل القصة يحلها، وانت تكون شغال مساهل كم يوم، تقوم تكتشف في النهاية انه الموضوع شنو يا اخوانا؟ لا بيحلهاش، بيبوظها. تقوم تقول والله انا لو كنت ظبطتها صغيرة كده it's going to be شنو يا اخوانا؟ يعني وتواصل، ما خلاص ما في زول عارف. Originality، وال originality طبعا يا اخوانا just keep away of copy، وال copy ذاته عنده standards، والاساتذه اللي يتكرموا وقاموا قالوا انك انت ممكن تعمل copy كيف و citation كيف و اي حاجة ما حقتك مفترض تقول الحاجة دي ما حقتك. ده للامانة يعني. و also we have to consider a conflict of interest because so many researches are يعني conducted to solve problems. Actually it is not only one effort، صح يا اخوانا ولا لا؟ فكثير من الاحيان بيكون في conflict of interest. فانت you have to consider all people who are working with you and you have to solve these problems before you publish your work. يلا انا داير اجيب نماذج عن بعض الجماعة دي، وده ما جبتهم انا، جيتهم قاعدين في صايل وهديك له في النهاية تمشي تلقاهم قاعدين. يعني شوف عليك الله، شوف المصيبة، شوف الزول ده قاعد يعمل publication ل 500، عمل 500 article، publish 500 article over genius، يعني 18 per year، 18 per year، وهو كان يعتبر father of يعني geology in India، يعني هو زول credit. تخيل انه يعني الزول ده اكتشف انه هو يعني معظم ال experiments بتاعته ولا يعني والنماذج اللي بتحصل عليها actually هي ما حقيقية، انما هو في جزء منها بيمشي يشتروه من السوق وبيصوروا، وفي جزء منها بيكتشفوه في مناطق ثانية، وهو بيجي يقول والله لا اكتشفناه في حتة. ما في بعض الاشياء يا اخواننا ما بتكون معروفة للعام. يعني مثلا عندنا الدوم حقنا السوداني هو يكون عنده اسم علمي، ناس الزراعة بيعرفوه، انا ما بعرفه، لكن انت لو شفت لك دومه كده شكلها شوية مخيل وخدتها في الانترنت وقلت ده والله جرم سماوي ولا حاجة وانا اكتشفت. الراجل ده بقى كان عنده style غريب في السرقة، ده بترجم بس، يعني just translate. يبدا الجماعة يشتغلوا يقوم هو شنو يعمل شنو يا اخوان؟ بس موضوع سهل يا اخوان، صح ولا لا؟ يعني تخيل انه واحد احنا لو نعمل لنا journal بعد يومين for Arabic language وحتلقى انها هي اتملت. يعني just translating from other side. ده بقى عنده قصة غريبة. ده شوف اصلا تخيل في paper send it for reviewing لواحد من البروفيسورات، والناس اللي بيعرفوا الكلام ده، يعني انت البروفيسور عادة ممكن ي select one of his students to give him that paper for reviewing. ادى الورقة قال له راجعها. اول حاجة قام قال rejected. اول حاجة قام قال rejected، وقام قال يعني ال defense بتاعه perfect، وشال ال paper وشال اسم ال author وخد اسمه ها و publish ورسلها. شوف المشكلة اللي دورت وين؟ مع القصة اللي تدور، قاموا رسلوها لل reviewer ال peer بتاع الاولاني، لل peer للاول رسلوها له. عملناها كده، قال والله الشيء ده ما غريب علي، ما جاني قبل يومين وانا وافقت عليه accepted. جاء طلبته فتشوه، قاموا قالوا له والله صح كلامك يا prof، لكن المشكلة انه الاسم الاولاني اتغير. وعشان كده الجماعة دي كلهم قاعدين و this is the site you can refer to it. وهتلقى كمية من المجرمين. انا والله ما اتمنى ابدا انه يكون في واحد من السودانيين في يوم من الايام مع الجماعة دي. And that's all. أنا